Hey، كنتمنى تكونوا كاملين بكم مزيانين. مرحبا بكم في هاد la vidéo جديده. اليوم غادي نشارك معكم الكيك اليومي ديالي اللي كيجي هشيش ورائع والاسرار ديالو. فقط غادي نصايبوه غير بثلاثة البيضات باش توليو كتقنوه كتصايبوه بحال شريب الماء. هو سهل وفي نفس الوقت ممتنع. كاينين بعض النساء ما كيصدقش معاهم. اليوم غادي نوريكم الطريقة. انا هاد الكيك ما كيخطانيش، كنصايبو كل شيء، اي واحد كيذوق كيحماق عليه حيتاش كيجي هشيش ومن فوق ما كيجي لا مدقص لا حتى شي حاجة وكيجي من فوق. مهم بقاو معايا للاخير باش تشوفوا les détails وطريقه التحضير وكيفاش غادي نديروا هذوك الطبقات ديال الكاكاو. المهم كيف كتشوفوا كيجي كيك اسفنجي فقط بثلاثة ديال البيضات. المهم اول حاجة البنات غادي ناخذوا ثلاثة ديال البيضات نديروهم في ال bol اللي يكون نقي، ونزيدوا عليهم قبيصه الملح، ونزيدوا كذلك كاس ديال السكر، كاس فقط. انا البنات دائما كنعبر بالكاس ديال العنبه، بالنسبة للعبار وهذا ما كنديرش الكاس ديال دانون. وغادي ندير sachet ديال vanille وكاس ديال الزيت. غادي نميكسي مزيان داكشي بالطراب اليدوي ونزيد كاس ديال الحليب. صافي هنا غادي نطرب مزيان حتى كيذوب ليا السكر وكيتمازج ليا الخليط ديالي. Voilà هنا غادي ناخذ الدقيق البنات، غربلوه وديروه. تقريبا هاد الكيك كيهز ليا 3 ديال الكؤوس كاس العنبه، عبار كاس العنبه. وصافي هنايا غادي نبداو نخلطو باش ما يجيوناش هذوك التكتلات، ونزيد جوج ديال الخمارات. وهنا البنات الخليط ديالي هو هذا. غادي نقسم ندير في واحد الزلافه صغيرة sachet ديال الكاكاو ونخلط، وناخذ اللاطه ديالي غادي ندهنها وندير فيها السكر. غادي ندير الطبقة الاولى ديال الخليط الابيض. مهم ديروا نتوما الطبقة اللي تكون مزيانه، وعاودوا ديروا الطبقة ديال الكاكاو من الفوق. صافي البنات حتى كنساليو هذاك الكاكاو اللي قسمنا كامل، وكنغطوه من الفوق بالطبقه ديال العجين الابيض. وصافي كتدخلوه الفران. انا عندي فران غازي كنخليه 45 دقيقة على نهار مهيله حتى كيطيب على خاطرو، وما تحلوش عليه الفران البنات حتى دوز 45 دقيقة. Voilà كان هذا هو la vidéo ديال اليوم، كنتمنى ينال اعجابكم.